بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
شاء الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. سبحان الله. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. الله أكبر. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. ما شاء الله. ما شاء الله. बहुत खूब. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة
माशाल्लाह बहुत खूब। فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في حسن الصوت. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. ما شاء الله ما شاء الله، أطال الله في عمره. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله، أطال الله عمرك. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر، ما شاء الله، بارك الله في عمرك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث.
صدق الله العظيم.